البنات ديروا هاد الوصفه وردوا عليا الخبار، ديروا والله ما غادي تندموا، يعني غادي تبراو بصفه نهائيا من الجهاز التنفسي ديالكم. السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم اخوتي خواتاتي جبتكم واحد الفيديو زوين. هذا الفيديو هذا ديال هذا الوقت ديال البرد. وقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. كما شفتوا اخوتي خواتاتي، كما قلت لكم اليوم جبت لكم وصفه ديال البرد. الناس اللي كيتخنقوا بهذا البرد، الناس اللي كيكون عندهم الجهاز التنفسي ديالهم مضيق، يعني ما كيستحملوش دغيا كيشد فيهم البرد، وكيكون عندهم يعني التنفس ديالهم ماشي هو هذاك، وكيمشيو للطبيب، كيمشيو للصيدليات وكيعياو ما يديروا، ولكن كيرجع لهم ملي كيجي البرد كيرجع لهم ثاني عاود نفس المرض، يعني الرواح. وانا جبت لكم هذه البصله، الناس اللي حاقراها ولكن فيها فوائد كثيره كثيره بزاف بزاف، اللي هي انتيبيوتيك اللي كتحارب البرد وكتحارب الميكروبات. راسك تاكلوها، تشموها، تهزوا داك الماء ديالها تشربوه، يعني نافعه. ولا غير تشموها، غير تشلوها تشموها، راها نافعه. انتيبيوتيك انا مجربها وعطات نتيجه، والناس جربوها بالمرض اللي كان وعطات نتيجه. الحمد لله الحمد لله، ربي عطانا هذا الخير. وهذه البصله راها مذكوره في القران، سبحان الله، يعني الله ما ذكرها في القران اللي عندها فوائد كثيره كثيره على الانسان. كما كتشوفوا عندنا هذه البصله هي والسلهام ديالها. نضحكم شويه، كناخذوها وكنقطعوها بحال هكا، هانتوما البنات، ماشي النص وانما تقريبا بحال هكا. بسم الله. هي شويه قاصحه، ولكن حاولوا معها غير شويه باش تخليو لها داك الغطاء ديالها. هانتوما البنات غير شويه حاولوا معها تحيدوا لها داك. هانتوما حاولوا على السلهام ما يتحيدش باش تبقى هي هذيك. هانتوما عرفتوا الريحه ديالها مع هي البصله. خصكم ديروا حكا البصله الحمراء، ما ديروش البيضاء، الحمراء كتعطي مفعول. غادي نشدوا هذا الموس وندخلوا فيها هذا الموس هذا ونديروا فيها هذه الحفره. هذه الحفره هي اللي فيها المعنى. هانتوما غادي نحيدوا هذا الوسط هذا كله. كما شفتوها حنا حفرنا هذه الحفره هذه، يعني كتخويو لها هذا الوسط ديالها، ولكن هذاك اللي كتخويو هذا البصله هذه راه ما تضيعوهاش، تشلضوها وتاكلوها حتى هي مزيانه. هانتي درت هذه الحفره هذه، وتبعوا معايا وشوفوا شنو غادي ندير. من بعد عندنا الثومه، هي الثومه غادي ناخذوا منها 2 فصوص، 2 ها هما، وغادي نحكوا هاد 2 فصوص غادي نحكوهم مزيان. ها هما تحكوا. كما كتعرفوا الثومه عندها فوائد كثيره كثيره، حتى هي انتيبيوتيك، زوينه للرواح، زوينه للسعال، زوينه كيما بحال البصله نفس. سبحان الله العظيم، ربي ما خلق حاجه الا عندها فوائد كثيره، حتى هي مزيانه للرواح. الناس كيداووا بها بزاف، خصوصا دوله الصين راه كتداوي بالثومه والبصله جميع الامراض. كما كتشوفوا هانتوما جوج صوص ديال الثومه حكيتهم، وعندنا سكينجبير. كما كتشوفوا سكينجبير اللي هو معروف حتى هو ديال البرد. وهاد هاد الثومه هذه غنشدها ونديرها هنايا وديك الحفره ديال البصله. هانتوما هنايا نديرها هنا. من بعد كما قلت لكم عندنا سكينجبير اللي معروف، سكينجبير حتى هو ديال الرواح، ديال البرد، ديال الكحه، اختناق في الجهاز التنفسي. كما كتشوفوا ها هو غادي ناخذ منه غير طريف، ما غاديش ناخذ كامل. هانتوما خدت هاد الطريف هذا
وغادي نقيه مزيان، نحيد له هاد القشره ديالو. ها هي شتي ريحته زوينه، سكينجبير ولا كل واحد اش كيقول الزنجبيل سكينجبير. نحيدوا له هاد القشيره ديالو هكا، ريحته زوينه، هو كيتواتى مع البصله ومع الثومه مزيان. البرد زوين، هو الناس راه كيحكوه، كيديروه في الماء وكيشربوه، كيديروه في الحليب، حتى في الحليب ديروه مزيان. هانتوما البنات ديروا لوليداتكم في هذا البرد، ديروا لوليداتكم، داويو وليداتكم. هانتوما حتى هو غادي يتحك، غادي نحكو وديروا الحكاكه اللي تكون غليظه شويه، غادي يتحك بحال هكا. شويه بحال هكا. هانتوما البنات بعد ما حكيت هذا الشيء ها هو، من بعد غنشدوا البصله ديالنا ونخويو فيه هذا السكينجبير هذا. ها هو وديك الثومه اللي درنا. بنات ديروا حفره كبيره باش تهز لكم، لان غادي تشوفوا شنو غادي ندير فيها. من بعد البنات غنديروا العسل الحره الطبيعيه. الا درتو العسل الاخرى راه ما كاين حتى شي فايده. كما كتعرفوا العسل عندها فوائد كثيره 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 بزاف بزاف على جسم الانسان. تقدروا تاكلوها غير هي بوحدها وعاطيه، وكتعطي نتيجه ساره، نتيجه اللي كداويكم. ها هما البنات بعد نديرو بحال هكا. غادي نخلطوا داك العسل مع هذاك الشيء، مع المكونات اللي درت، الزنجبيل ومع الثومه. بعد ما درنا الثومه ودرنا سكينجبير كلشي بجوج بهم محكوكين، ودرنا العسل كما كتشوفوا هو العسل. هانتوما غادي نخليوه لمده 10 السوايع كيخمر هذا الشيء. هاتو 10 السوايع، ونغطيوها بديالها هذه اللي كنا ديال البصله هذه، نغطيوها بحال هكا ونخليوها 12 ساعه ان شاء الله ولا 10، المهم على الاقل 10 السوايع. وديرها في شي مكان يكون يعني مظلم، ونخليوه باش تطلق داك الثومه تطلق وداك البصله تطلق. ومن بعد غتحلوها عليها هكا. من تحلوا عليها هكا غادي تهزوا معلقه صغيره وتاكلوا هذا الشيء. هانتوما قبل الماكله 3 المرات في النهار. الا كانوا الدراري الصغار غديروا لهم معلقه صغيره، الا كان انسان كبير معلقه كبيره. ولكن قبل الماكله البنات راه دقه بطله هذا الشيء، دقه بطله، لان غادي تبقى 10 السوايع هي في الظلمه يطلقوا داك المكونات ديال الثومه وديال السكينجبير والبصله. عرفتي البنات راه دقه بطله. بارك عليا من الصيدليات، الناس عياو بالصيدليه، عياو بالاطباء، ولكن هذه راه دقه بطله البنات. هذا مجربه، وجربوها وردوا عليا الخبر البنات، والله العظيم ما غادي تندموا الا درتوا هذه الوصفه. هذه وصفه واعره، العسل والثومه والسكينجبير والبصله، ودرتها في البصله وغتعطيكم المذاق ديال البصله. وتغطيو عليها وتخليوها لمده 10 السوايع، وتعطيوها لوليداتكم قبل الماكله 3 المرات. معلقه صغيره للوليدات، وانسان كبير ياكل معلقه كبيره قبل هذا الشيء قبل الماكله. وردوا عليا الخبر مره واحده وتشوفوا عمركم ما تضر بكم لا كحه، لا ما تخنقوا، لا رواح، لا حتى شي حاجه ما تضر بكم حتى شي حاجه. الحمد لله اللي عندنا الدواء الطبيعي. هذا الشيء اللي كاين البنات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها وتردوا عليا الخبر. بارطاجيو مع احبابكم، مع الجيران ديالكم، مع العائله ديالكم، مع اي واحد، باش تعم الفائده وتديو لا ندير الاجر وتديو الاجر ونديو رحمه الوالدين. ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشعيل ديالكم وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. وراه عندي بزاف الوصفات في قناتي، دخلوا تستافدوا. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.